هلا بيكم، زارتنا البركه، هلا بيكم. لا شوية إيه ازدحام، احنا بيتنا ما يتيه دائما، سبحان الله. قاطة الولد حلو لعد، شنو تقولون قاطة مال ليلي بنفسج؟ لازم بنتش بالمطبخ وصرفوا عبق مسمعتكم ولا بسزيه سفلا على ابوكم لبعد. هلا بيك هلا بيك، زارتنا البركة والله. وابني احنا مو من الناس اللي تطلب مهور عالية ونعرقل الشباب اللي بعدهم بداية حياتهم، تعرف انت. انا استغرب اكو هذا بجيراننا ذاك الخميس المشية مال بنته ايش قد؟ لا ما زوجها، باعها، يعني عرضها على شكل اوراق تجارية، باعها على شكل اسهم، يعني عرضها للتداول. الشغلات اللي افكر بيها ورا الغداء، شايف ويا شربة الشاي، قطع اراضي تتوزع، عمارات تروح، نمدح بالمسيح اللي كانوا بالدوره والاثورين، تتذكر؟ هاي كلها اريدك تسوي لي اياها لبنتي، لان انا ما اقدر اسويها. فهي براسك، حتى المسيح اريدك ترجع ليهم للدورة. لا ان شاء الله طلباتنا قليله، ايش قد انا ما عندي كلمة بالبيت، فعلي صوتك شوية. ام العروسة هاي تعرف، هاي تسلم عليك. مليار مقدم، طحال مؤخر، خالتها مو رادت تروح خالتها توديها للحج، تخلي اسمها ان شاء الله. وعند السطح موتني بالتزفيت، هم زفت لي. اختها شوية اقل من عندها بالسعر، لان هاي خطيه عرضيها، احنا عندنا بيع مستعجل، عندنا سفر. لا بعيد، لا خسارة توقع، ترضيك انا اخسر؟ خسارة يوقع علي الموضوع كله. يابا يريد يبدل الطحال، يريد ينطي نص بؤبؤ. شوف لنا والله البؤبؤ هالايام بيش بالسوق، بس ثواني خلينا ندق الحاسب، ما حتى ورقة وقلم. انت خوش ولد ومرتب وابن عائلة وسالنا عليك هواية والله، بس هم ما اقتنعوا بالنص بؤبؤ. هو بقى حل واحد، انا حقنع بيه العائلة بعدين، انطيك اياها البنية يصير قفليه، شو تقول؟